الصحراء راه غنديوها كيف ما دينا الصحراء الغربيه، راه غنديوها بزاز عليكم. بالسلاح، بالارض، مسيره خضراء. وباش ما بغيتي. مغربي يؤدب جزائري تأديبا شديدا على كل شيء. تابع الفيديو تفهم كل شيء. الصحراء راه غنديوها كيف ما دينا الصحراء الغربيه، راه غنديوها بزاز عليكم. بالسلاح، بالارض، مسيره خضراء. وباش ما بغيتي. انا كي نهضر المغاربة يقول لك لا، وفرنسا تعطينا وثيقه. وباش ما بغيتي. قالوا فرنسا تعطيكم وثيقه. واش نتوما الصحراء ديالكم؟ ديالنا. الشرقية ديالكم؟ bien sûr، اكيد ديالنا. غادي نطرح عليك سؤال. تفضل. انت متيقن عارفه بان ديالكم؟ اكيد. عارف شوية في التاريخ؟ لا لا، ماشي استاذ تاريخ. انا نقول لك علاش. ايوا باش عاوز كتعرف؟ تقسيني، قول لي ايوا علاش. باش عرفتي بان ديالكم؟ باش عرفتي بان ديالكم؟ شوف، ادرار، ادرار، تندوف. دابا خلي اضرار، خلي اضرار. واش دابا شعبها. واش انت قاري التاريخ؟ واش انت قاري التاريخ؟ سؤال، راني نهضر لك على التاريخ، راني نهضر لك على التاريخ. جاوبني غير على الاسئلة اللي كنطرح، ما تمشيش ليا تبحر بزاف. شوف، واش انت قاري شوية التاريخ؟ لا، انا ماشي استاذ تاع التاريخ، انا ماشي استاذ تاع. ماشي استاذ، فاهم شوية في التاريخ، فاهم فيه شويه. sûr. الفترة اللي كانوا فيها العثمانيين. واه. عاد تعرف على شي حاجه؟ اكيد. هل استعمروا الصحراء الشرقية؟ الصحراء الشرقيه؟ لا. هل وطأت ماشي كاع ارجل العثمانيين؟ لا. الصحراء الشرقيه؟ لا، ماشي كاع. وفي نظرك انت علاش؟ ما كانتش تابع المغرب، ما كانتش تابع المغرب. ايوا دابا انت شتي، انت بديتي تكذب على راسك، ماشي عليا انا. شتي، انا نوضح لك الحقيقة دابا. انا راني نشد، شوف شوف، اسمعني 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 اسمعني. انا راه نشد العود ونديه يورد، ولكن هو الا ما بغاش يورد شغلو هذاك. اسمعني. انا نشد العود، الحصان نديه الواد نوردو، ولكن الا ما بغاش يورد شغلو هذاك. دابا ملي ديتك وجدتك في الكلام، ستي راسك انت بانك راه فعلا كلامي انا صحيح. لا، هاس. ملي سولتك علاش العثمانيين لم تطأ الارجل ديالهم الصحراء الشرقيه، قلتي ما كانش ديال المغرب، كان ديال الطوارق، كان ديال الازواد. وين؟ كانوا فيها الرحل. ايوا كيفاش وصلت؟ كيفاش ديتي انت؟ كيفاش ولات ديالك انت؟ كيفاش؟ انت عندك مساحه. خليني نجاوبك انا، خليني نجاوبك انا. كي قلت لك باللي انت سقسيتني، قلت لي est-ce que هذه تاعك، قلت لك bien sûr تاعي. كي قلت لك انا، قلت لك شوف. اداريا دابا. ها. اداريا تابعه لك دابا. هذه هي، هذه هي. ما تحب تندوف، كي تسقسيهم تقول لهم انتم جزائريين ولا تبغوا تقولوا، يقول لك حنا جزائريين، حنا ما كانش. normal، normal. فهمتني؟ اي بلاد. دابا غندخل معاك في الشق التاريخي على الصحراء الشرقيه، انت ما فاهمش، يعني ما ربما ما عرفتش عليه بزاف. دارت حاجة مليحة نهار اللي دارت الاستقلال، قضبت هذوك الدول. ما داتش استقلال، ما داتش استقلاليه. نهار اللي حنا دينا الاستقلال، بالنسبة لنا حنا دينا الاستقلال نهار اللي 62 خرجت فرنسا وراحت تشاورت، دارت حاجة مليحة الجزائر مع اصحاب l'Afrique. قال لك normalement نديروا واحد القانون تاع الحدود الموروثة عن الاستعمار، وفوتوا عليها كاع. قال لك d'accord. كاين بزاف كيما البلدان الافريقيه، كاين بزاف اللي تقسمت اربع خطرات، خمسه. اما الجزائر ترموا في الحين تاعهم à l'époque بوخروبه. عليكم السلام. بلاتي بلاتي ولد الاحرار، بلاتي دقيقه، الله يحفظك، سد المايك بلاتي. قال لهم باللي داروا هذاك القانون تاع الحدود المرسومه على الاخر. انتم نهار اللي ديتوا الاستقلال في 55 ولا 56 قبلتوا بالحدود الموجوده، خلاص كملت الحكايه. لا لا، ما قبلناش. شوف شوف، اسمع اسمع، نقول لك واحد القضيه. المغرب، شوف، رد بالك معايا مزيان، المغرب ما عندوش حدود موروثه عن استعمار. المغرب المبدأ ديالو هو حدود حقة وليست حدود موروثة عن الاستعمار. صح. اللي عنده، انا نقول لك علاش، لان الجزائر ورثت عن فرنسا اراضي سرقتها من الجوار وضمتها. الى المقاطعه ما وراء البحار. الاستقلال تقول احنا ما نقبلوش. يا بس ما تخرجش علينا فرنسا. كنتو دايرين فرنسا تقعد. انا تنقول لك، انا باش كنقول لك دابا باش تفهم. لا، انتوما كنتو دايرين نتوما وتونس. انا ماشي فرنسا. انا ماشي معاك حل واللي جارتكم. دابا انت دابا انا كنناقشك وكتقاطعني، علاش؟ انا كنخليك تكمل الفكرة ديالك. تفضل خويا، تفضل. على انتم استقليتوا بعدا باش ديروا هذه المسالة السي بوعلام؟ حنا رانا مستقلين، تاريخ المغرب ما راناش مستقله. كيفاش استقليتي وانت يا صوتي؟ كيفاش صوتي؟ على واش؟ على واش كاين شي استقلال؟ انت كيفاش حررتي البلاد ديالك؟ باين سقسيك اخي، لو كان ما جاوبتينيش، ما جا... بلاتي، خلي نسقسي. كيفاش انت حررتي البلاد وانت انت استفتيتي، درتي تقرير حق المصير في صناديق الاقتراع؟ كيفاش؟ نجاوبك حبيبي، نجاوبك غير بالعقل. جاوبني خويا، ما كاينش مشكل. Imagine دروك ils ont obligé صحاب الصحراء الغربية يفوتوا على ما جاوبتينيش خويا، ما جاوبتيني. كيفاش دابا انت تحررتي وصوتي؟ كيفاش داير التحرير؟ واش بالسلاح ولا بالاصوات؟ انا شوف، انا قبل 54، قبل اول نوفمبر 54، ما كناش كاع نسمعوا bon، سمعنا بواحد بالسلاح وهذيك الجرأة نتاع رانا باغيين الاستقلال تاعنا، ما كناش سامعين قبل 54. حنا حاجة اللي هذاك السؤال اللي طرحته سال عليه واحد faible d'esprit. حنا دابا جاوبتيني. دابا بلاتي، دابا انت تحررتي، انت كتقول تحررتي، انا كنقول لك انت ما تحررتيش. انا كنقول لك انت ما تحررتيش، كتقول لي علاش انا ما تحررتش؟ كنقول لك اودي عندي نعطيك، حيت اللي كيتحرر كيحررها بالسلاح، ما كيحررهاش صندوق الصناديق ديال الاقتراع. كيكونوا ملي كنبغيو حنا نصو كيفاش؟ ما ماتوش عباد، ما درناش ثوره، ما درنا. ماتوا، انا اشهد بهذه القضيه، لكن الناس اللي ماتوا من اجل الجزائر، شوف وانا نقول لك، الناس اللي ماتوا من اجل الجزائر قتلهم بوخروبه وقتلهم فرحات عباس وقتلتهم الحكومة المؤقتة اللي كانوا كيحسنوا جهاتهم وكيريقلوا الامور ديالهم. على الرؤوس زعما des responsables، انا مانيش تما هذاك الشعب مات، الشعب. لا، ناس مات، الناس ماتت، ولكن ملي اشتدت الامور في الداخل الجزائري. بوخروبه هو اللي قتلهم. ماشي غير بوخروبه، كاع هذوك اللي كانوا تما كلهم. زعما فرنسا ما الناس اللي كانوا برا، شنو دارت فرنسا؟ اسمعني اسمعني، فرنسا ما دارت والو. كيفاش ما دارت والو؟ انت تقول لي بلي بوخروبه هو اللي قتلهم الشعب. ما انت راك ما معاياش. انت اللي ما طرحت سؤال. لا، انت ما معاياش. الناس ماتوا، ما نكرناش هذا الشيء، الناس ماتت. شكون اللي قتلهم؟ قتلتهم فرنسا، كانوا مع فرنسا، كانوا مع فرنسا. كيف كانوا مع فرنسا؟ كانوا في حرب مع فرنسا، مع المستعمر. حرب، OK، d'accord. شوف هذيك الثورة اللي انت راك واش راك فهمتني؟ ولكن حتى ديك حتى جبنا بها الاستفتاء، حطينا فرنسا في امر الواقع دير استفتاء. هذه كانت الورقة تاعها التالية باش اعطيني دولة دارت استفتاء من غيركم انتم. لا، احنا ما كاش. لا، اعطيني دولة دارت استفتاء. يلا، انت قلتي جريناها، انت قلتي جريناها، اعطيني دولة دارت استفتاء في افريقيا كامله. يا اخي خليني، انت كل يوم راك دير لي live، تبارك الله، كل يوم، خلينا غير معاك. اعطينا المساحه. إيه، تفضل تفضل، ها المساحة انا. بارك الله فيك. على بالك في البلدان المستعمره اللي تحصلت على الاستقلال بالحرب هما ربعه: كاين ايتي، كاين le Vietnam، كاين l'Algérie، و la quatrième راحت لي، ما على باليش laquelle. هادو الناس اجبروا هادو تاع الاخر باش يديروا الاستفتاء، اي استكت الورقة تاعها التالية فرنسا، قال صح ما نخرجوش من الجزائر هكا، نديروا استفتاء، est-ce que هادو راهم باغيين نقعدوا ولا ما راك غلط خويا، راك غلط خويا العزيز. ولا الاستفتاء. لا. ولا لا لا لا. فرنسا grâce السلاح. Les accords d'Évian ماشي بالشكل اللي راك تعطينا خويا الاستفتاء. لا. وشو؟ لا، الاستفتاء جا جا 56، انتم كيف ديتوا الاستقلال؟ ولكن بلاتي بلاتي. انا بنفهمك ونمشيو وغنمشيو عندنا حنا، غنمشيو لا، انا عندنا نرد على حنا. السؤال اللي المغاربة بزاف. انا معاك، هي انا معاك. عطيني انت هي الوثيقه. وانا معاك وغنمشيو للمغرب، غنمشيو للمغرب. انت من اي ولاية انت؟ المغرب؟ كنت في الجزائر، كنت في الجزائر. انا ما قلتي لي وثيقة الاستقلال، قلتي وثيقة الاستقلال ديالنا حنا. لا، انا ما تهربتش، قلت لي علاش طلبتوا درتوا الاستفتاء؟ الاستفتاء جبناه بالدراهم. دولة، اعطيني دولة وحدة في افريقيا دارت استفتاء بحالكم انتم. صافو فرنسا 132 سنة وهي تماك واستعمار مستوطني، استعمار استيطاني. اذا كان استعمار استيطاني، اذا كنتم نتوما كتقتلوا بعضياتكم. Mais non، استيطاني، فرنسا جابت des Européens اللي داروا. هذاك اللي قتلتي، شكون اللي كان كيعطيكم انتم la carte nationale ديالكم وال passeport ديالكم؟ شكون انتم؟ هذوك اللي قتلتوا، دوك الفرنسيين. استعمرتنا، احنا ما درنا والو. كانوا مستوطنين وولدوا معاكم تما 132 سنه، راهم قتلتوا. ولا على بالي وراك باغي تروح، هذا هو المستوى تاعك تاع داروا معكم دراري. لا لا، والله والله. والله والله انا لا لا، حاشا، لا لا، ما نقول لا لا لا، خلي ديك الهضره، خلي ديك الهضره. هذيك كانت حرب اهليه. شتي الناس اللي كتقولوا لهم انتم الحركه، الناس اللي كتقولوا لهم الحركة راه هما اللي كان من بعد، هذوك الحركة من بعد، هذوك مو الاستقلال. غير المهم، شوف شوف، من بعد. ومن احنا ما كرمناش القوميين كما في باريس في المغرب. هذيك لا لا لا. الفرنسي جاو كرموا القوميين. كان عندنا حنا شي كان عندنا على بالها يا اخي كاع الناس. واش حنا كانوا عندنا الحركه؟ واش حنا كانوا عندنا الحركه؟ يا ودي انتم اكرموا الحركه. اصلا هذا مصطلح جزائري، اصلا هذا مصطلح جزائري. شوف خويا العزيز، اسمع، المغرب ما بقاتش عنده فرنسا. المغرب، باش نفهمك ابو عنب، المغرب الراس ديالو والتركيبه ديال المغرب والتاريخ ديال المغرب ما يخليش ان دولة تبقى مستعمراه فوق 40 ولا 45 عام. راه اكبر واطول فترة اللي دازت هي الفترة ديال فرنسا. انتهى التركيبة ديال الجزائر. اسبانيا، اسمح لي. بلاتي بلاتي بلاتي. لا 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 بلاتي، شوف كيف بلاتي نفهمك. 950. ماني نكون، شوف، انا ما تقاطعكش، اسمعني. واخا اسبانيا وامريكان وجابون وكل شيء استعمرنا حنا. دابا الجزائر عندها في التركيبة ديالها اللي تركبت بها هي اول مرة راه مستعمرة من الاسبان، وقبل من الاسبان راه كانوا الكاتالان، ومن بعد الاسبان من بعد الكاتالان والاسبان. نحن لا. اسمعني بلاتي باش نفهمك اصاحبي بانكم انتم شعب قابل للاستعمار. راه علاش انت قابل دابا بالعسكر يحكمك؟ لحقاش التركيبة ديالك انت. انا هي اللي قابله للاستعمار، الارض نتاعنا فيها الخيرات بزاف. لا لا، راه الارض تتبقى غير ارض. لا والله فيها الخيرات بزاف. تجبد منها. انتم طامعين في الصحراء الشرقية غير هاك. باش ما يخليكش تكمل، هذا راه ما يخليكش تكمل فكره.